السلام عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير ان شاء الله في احسن الاحوال. كما كتشوفوا معنا فيديو جديد. هذا الفيديو غنشارك معكم فيه طريقه كيفاش كنبدلوا البيض من الحمام الزينة اللي عندنا، يعني الكوبله اللي كتكون مزيونه، من الحمام العادي ولا ال voyageur اللي كيوكل لنا الفريخات ديالنا. دابا ان شاء الله غنشارك معكم الطريقة باش تشوفوا كيفاش كنبدلوه. دابا مثلا عندنا كوبله ديال voyageur وعندنا هاد الكوبله ديال السفيانوس، ولدو في لحظة واحدة سبحان الله، في نهار واحد مع بعضياتهم. كما شفتوا كنستناوهم حتى يزيدوا البيضة الثانية. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا هي عدلت جوج البيضات. هذه الاخوان هذه هي الكوبله د voyageur اللي غنحطوا لها داك البيض ديال السوفيانوس. وانتم انا نوريكم الطريقة كيفاش تهزوا البيض وتبدلوه لهم. طريقه سهلة الاخوان، كملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش عدلنا لهم. وهيدايا كيطلعوا الفريخات مزيونين، وكتحتال على الكوبله ديالك ما كتعداش عليها ولا كتزيد في الانتاج ديالك. الا بغيتي تخليهم عاود يولدوا المرة الثانية كيبقاو غير شي سيمانه ولا هديه كيحطوا البيض اخر. يعني الا كانت عندك شي كوبله اخرى وبغيتي عاود تزيد الانتاج ديالك كما قلنا عاود كتخليهم، واخا كيبقى واحد 3 ايام ولا 4 ايام ماشي مشكل، كتحفظ البيض في شي بلاصة اذا مزيانه. وديك الساعة ملي كيولدوا داك ال voyageur كتحط لهم البيض ديالك الحمام اللي عندك اخر. هانتوما الاخوان هذه هي الكوبله ديالنا السفيانوس اللي غنحيدو لها البيض. هانتوما كتحيد هيدا، كتحيدها من العوش. هانتوما بسم الله، هذا هو البيض ديالنا اللي غنبدلوه. هاهما كما شفتو عاود غنحيدو هادو من العوش. هانتوما طريقه ساهله الاخوان، غنجبدوهم من العوش ديالهم. بسم الله. هانتوما سبحان الله باقي معاهم الفرياخ ديالهم الاولية وباقيين معاهم كيوكلوه في العوش، وهيدا حطوا لنا البيض. هانتوما واخا كنحيدها من العوش كترجع. كما شفتوا معنا الاخوان ها حنا حيدنا لهم البيض. ها هما البيض ديالنا اللي غنزلو لهم تما. هيدا كنكونوا بدلنا البيض الاخوان. هانتوما الطريقة ساهله وكلشي واضح، كلشي ساهل الاخوان. هانتوما كما شفتوا معنا هذه هي الطريقة. ودابا الاخوان ملي شاركت معكم الطريقة نعدل لكم واحد التوليعه خفيفة قبل ما نهبط في حالي من السطح. هانتوما كما كتشوفوا معنا هاد واحد الكار ديال voyageur، اللهم بارك، شي حاجة في المستوى. هذه هي الكوبله ديالنا اللي هضرنا عليها. وكما شفتوا معنا تبارك الله باقي معاهم الفريخ هنا، شو سبحان الله قد شنو وباقي كيوكلوه. شوف هانتوما الاخوان شفتوا هاد الكوبله عندي ما شاء الله عليها كتطلع الفروخه في المستوى، يعني شي حاجة اللهم بارك. كيوكلوا مزيان، كيتهلاو في الفريخات، كيكبروهم، كيولدوا بزاف، اللهم بارك، الله يسخر لنا فيهم. هانتوما الاخوان هاد الفريخ هذايا انا نوريكم الاب ديالو دابا. هانتوما الاخوان هذا هو الاب ديالو، اللهم بارك، شي حاجة تبارك الله في المستوى. انا غنعدل معاه واحد الانثى هنايا باش تشوفه. هانتوما نحيدو له هاد الطاكون من هنا. بسم الله. ماشي. هانتوما الاخوان تولوا ليا مع راسكم شي حاجة اللهم بارك، شي حاجة مليح. هانتوما كما كتشوفوا. الاخوان، هما direct فرياخ طالع ناضي كما كتشوفوا. هذا الاب ديالو هو داك الداكار كاربونيرو اللي شفتوه عندي في الفيديو. انا غنشارك معكم الفيديو ديالو دابا. نتوما تبارك الله اللوين طالع فيه ما شاء الله. هادو الاخوان باش تعرفوا اللي كاين، عدلنا لهم الذكوره، يعني كبارين ديال كاتيطان، والانثى اللي درت لهم غير عاديه، يعني باش نخرج شوية د الحمام اللي كيطيروا مزيان في السما، يعني الحمام د الفراجه كما شفتوا معانا. ها هي الانثى اللي كوبليتا معاهم باش خرجوا هاد الفروخ. انثى تبارك الله كطير مزيان، شي حاجة كتفرج في السما. النوبة الاولية عدت الكار هذايا كحل، هانتوما شفتوا الفرياخ ديالو. النوبة الثانية عدلت لا هاد الكربونيه. واو، هادو باش كيخرجوا لنا الحمام د السما الاخوان. هانتوما الذكر اللهم بارك، شي حاجة في المستوى. وهذا الاخوان هو الفرياخ ديالو، ها هو كما كتشوفوا معنا. الله يسخر لنا فيها الاخوان. تحياتي لكم، تحياتي لجميع المولع فين ما كانوا. وهنايا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا. ما تنساوش الاخوان تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تاهم يستافدوا. السلام عليكم، الله يهنيكم.